عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد على قناه وفاء سميره. اليوم جيتكم بواحد الوصفه جديده اللي زوينه بزاف. عندي واحد الكوموند ديال الصابلي والمعمول بالتمر. بالنسبه للمعمول بالتمر راه ما غنديروش اليوم في الفيديو، غادي تلقاو الرابط ديالو في صندوق الوصف. بالنسبه لهذا الشكل اللي كيجي زوين، نتمنى تدخلوا للفيديو تتبعوا الطريقه وبعض النصائح، وما تنساوناش من اللايكات. وشكرا لكم وفرجه ممتعه، والسلام عليكم. ندوزو للمقادير. عندنا هنايا نص كيلو ديال الزبده، اي زبده عندكم، ولكن خصها تكون شاده في راسها، ماشي بوماد ولا شي حاجه، تكون دايره شويه. اذا كانت دايره لنا شويه طلقه نديروها في الثلاجه. هاد العجينه ديال هاد الصابلي كتجي زوينه مغايره على العجينه اللي عندي في القناه. هذه كتخرج كميه كبيره وفي نفس الوقت عمليه بالنسبه لاي وحده ما عمرها درت الصابلي. ان شاء الله الطريقه غتنجح ليها، ما غيتكمش ليها في الفران، ما غيطرى ليه حتى حاجه. تبع غير المقادير مرحله بمرحله وان شاء الله غادي تنجح فيه. غادي نقطعو الزبده هكا، مربعات هكا صغار. عندي هنايا 2 كيسان تاع السكر كلاصي، اللي بغى يدير 3 يديرهم، ما كنبغيش حلو بزاف. عندي 4 ديال البيضات. كيف ما قلت لكم هذا العجين مغاير على العجين اللي عندي في القناه، مغاير على عجين الصابلي العادي. غادي ندير كلشي في دقه واحده. عندي واحد القبيصه ديال الملح اللي ضروريه. عندي 2 فانيات. بالنسبه للزيت والنكهات والجليكوز حتى نجمع هاد العناصر مزيان. بالنسبه لهاد الكميه راه كتخرج كميه كثيره. اللي بغى ينقص المقادير ينقصهم، ولكن بالنسبه لهاد العجين واخا يتعجن راه كيبقى في المجمد تقريبا شهر ونص، ما كيطرى ليه حتى حاجه. تجمعيه غير في هذا السلوفان وتحطوه في المجمد، وقت ما بغيتوه كتجبدوه تخليوه حتى يطلق وتستعملوه كانه خدمت يلاه درتوه غير ديك الساعه. انا الغرض عندي هاد الزبده تبقى هكا. غادي تقولوا لي ما يمكنش غادي يتجمع الزبده خصها تدلاك. نتوما هانتوما معايا مرحله بمرحله. ملي كتكون عندي شي كوموند ديال الصابلي كثيره هذه هي اللي كتنفعني. اما الا كنت غادي نخدم غير صابلي غير كوموند قليله كندير العادي. عندي 2 كيسان تاع الزيت. غادي نجمع هادشي هكا.
غادي نزيد معلقه ديال الناطه، هكا. اللي بغى ينسم بشي اي حاجه اخرى ينسم بها. عندي هنايا معلقه ديال الكليكوز. ان شاء الله اللي بغى الرابط ديال الفيديو ديال الصابلي اول فيديو عندي في القناه غادي تلقاو ان شاء الله في صندوق الوصف، ولكن كننصحكم حتى بهذه الطريقه بالنسبه للمبتدئات ما يخافوا منه حتى حاجه. دابا غادي نبدا نزيد الدقيق شويه بشويه. عندي هنا كيلو و700 غرام. بسم الله. دابا غادي نكمل هكا حتى نوقف على القوام اللي بغيت ونرجع. دابا هذا هو القوام اللي بغيت انا. هانتوما راه ما دخلتش الدقيق كامل، نقدر نزيد واحد شوي. هذا هو القوام، تكون هكا مرخوفه ما جارياش وما مجموعاش. دابا انايا هكا غادي نخليها على ما نجمع هذا المكان ديال العمل ديالي ونوجد الطابع باش غادي نخدم. ونرجع معكم. هذا الدقيق راه باقي غادي نستعملوه، غير نغسل يدي ونجمع هذا الشيء ونعاود نرجع معكم. دابا غادي ناخذ عندي هذا الطابع وعندي هادو. هانتوما غتشوفوا معايا اشنو غندير. غادي نرش واحد الكميه ديال الدقيق لا باس بها. غادي نبدا ناخذ من ديك العجينه الاولى ونضيف لها حتى هي شويه ديال الدقيق ونبقى نجمع وانا كندلك في ديك الزبده حتى كنحصل على واحد العجينه اللي تكون رطبه ونرش بالدقيق هكا حتى ما تبقاش ليا في العجينه شي طرف ديال الزبده، حتى تولي كلها منسجمه وما خفتو منها والو. الا قسحت لكم العجينه في هاد المرحله درتو الدقيق بزاف وقسحت راه ما كاين، ما تخافوا حتى حاجه. يعني غادي تعاودوا تهزوا ثاني من العجينه الاخرى وتخدموا بها هكا. هكا حتى نحصل على واحد العجينه اللي ما فيهاش الزبده وفي نفس الوقت رطبه هكا. نصيحه للمبتدئات يديروا بهاد العجينه عمليه احسن من الاخرى اللي خاصك تطلعي الزبده وخاصها تكون على شكل رغوه هي والسكر. عاد تضيفي عليها البيض، عاد تضيفي عليها هادي تضيفي الزيت عاد البيض، وما خصكيش تدلكيها. خص العجينه تعجني باطراف الاصابع. كنظن هادي احسن. دابا هي قربت تجمع عندي هكا حتى ما تبقاش كتلصق ليا في سطح العمل وما يبقاش يبان ليا الزبده فيها بحال هكا. ما قطعتش الفيديو باش تبان لكم مزيان بحال هكا.
يعني بغيت ندير بها واحد الشكل اللي طلباتو لي واحد السيده اللي كيجي راقي وزوين. دابا حصلت هانتوما مبقاش تلصق ليا كيف ما الاول، شفتوها هانتوما رطبه وما فيهاش حس ديال الزبده. دابا غادي نرش عليها، ناخذ المدلك ديالي حتى هو صافي. هنا ها هي العجينه عندي ولات جاهزه باش نطبعها. نتوما ما كتلصق، ما كتحتاجوا لا بلاستيكه لا حتى حاجه. وهكا راه كتضمنوا بانها راه ما كتجمعش لكم في الفران، ما غيوقع لها حتى حاجه ان شاء الله باذن الله. خدموا بها وانتم مطمئنين. دابا غناخذ هذا ديالي ندوزو في الدقيق بحال هكا. غنجي لهاد الطبق ديالي غندير له هكا، غنحطو فوقها حتى نحصل بحال لي طاغطوليت ولكن بشكل جديد بحال هاد الطريقه هكا. كنديرها ونحطها بلاصتها. ناخذ واحد اخر نجي لهنا نطبع، ما تهزاتش ليا تنحيد العجين ونعاود نهزها. هانتوما غنجيب هذا غنحط فوقو ونزل هذوك الاطراف اللي كيبقاو الفوق بحال هذا الشكل هكا. نتمنى تكون الفكره وصلتكم. نعاود معكم واحده اخرى. ماشي مشكل لا تقطعات هكا. ناخذ وحده نديرها هكا نورك عليها بحال هذا الشكل هكا، بحال هذا الشكل هكا. نكمل انا الكميه اللي عندي بهذه الطريقه ونرجع معكم للشكل الثاني. من بعد ما حيدت الكميه اللي عندي كتجي على هذا الشكل هكا. دابا بالنسبه لهاد العجينه اللي غتبقى ليا هكا، هاني غنرجع معكم نشعل الفران ونرجع معكم ونوريكم اشنو غنديروا ليها. بالنسبه لهاد العجين اللي بقى ليا الشكل الثاني غنزيد فيه الروح ديال الكراميل. دابا انا ما غاديش نديرو، غادي نخدمو هكا، حيت غندير ليه نفس الطريقه اللي درت لهذاك الاولاني، غير بغيت نسمو بحال هكا. غادي نهز منه واحد الكميه، هذا غنغطيه وغندير كي درت مع الاولاني بحال هكا. بقى حتى هو كندير معاه هكا حتى يتصاوب ليا، تحيد هذيك الزبده بحال هكا. ونبقى نرش بالدقيق بحال هذا الشكل هكا حتى ما يبقاش حتى هو يتبان فيه شي قطعه ديال الزبده.
ونرش بالدقيق. العجينه راه باقيه عندي، بحال هكا، ونرش بالدقيق. نتمنى تكون الفكره وصلتكم. بحال هكا، وانا كنرش. دابا صافي حيدات الزبده، غادي نجمع. بحال هكا. صدقوني هاد العجينه راه ما تخافوا منها حتى حاجه. هانتوما راه كتكون رطبه. دابا غادي نسرحها. نديرو كميه لا باس بها ديال الدقيق. هادي غادي نديرها بهذا المدلك المشرط. تقدروا ديروا ديك الشبيكه بحال هكا. انا غادي نرقو حيت غادي نلصق وحده مع وحده. غادي ندير هذا المرشم بحال هكا. واحد غادي نجيب واحد القطاعه، غادي نقطعو من الوسط باش ندير وحده مثقوبه وحده لا. هانتوما هاد العجينه ما كتحتاجوا لا بلاستيكه تفرشوها لا حتى حاجه. دابا غادي نصاوب اللاطه ديالي فيها بابي سولفيريزي، ندير فيها الورق باش نستف فيها الصابلي ديالي. وان شاء الله هانتوما معايا. الشكل الاولاني راه دخلته الفران. هانتوما ما كيلصق، ما كيحتاج لا بلاستيكه لا حتى حاجه. هانتوما بالنسبه للشكل الاول اللي حضرت معكم كناخذوا، بغيت نوري لكم لي طاب وكيف غديروا باش ما يتهرسوش لكم هاد السنينات. كنقبضوا غير هاد التحتاني كنوركوا عليه بحال هكا وكتحط لينا. نعاود معكم وحده. هانتوما راه لاصقه، كنوركوا على هاد اللعيبات وكتحيد. حيت الا جينا وركنا عليها ونحيدوها راه غادي يطيح على هاد السنينات. بحال هكا هكا. ساهله ساهله دغيا. نخليوها حتى تبرد. هانتوما وبالنسبه للشكل الثاني هو هذا اللي درت بالكراميل. قطعته بهذا القطاع كيف ما شفتوا معايا وحيدت ليه الوسط واحد البليصه نخليها خاويه غنعمرها بالكليكوز. نتوما المهم في التزيين غادي تكونوا معايا ان شاء الله. حيدتها بهذا وشرطتها بهذا المدلك المشرط.
يمكن لكم ديروا واحد الشبيكه دابا نوريها لكم في الاخر ديال لا فيديو. وان شاء الله ندخل هاد لاطات ديالي للفران ونتلاقاو في التزيين مره اخرى. بالنسبه للتزيين عندي هنايا شويه ديال الزبيب اللي رقدته في شويه ديال الماء زهر، عندي الروح ديال الكراميل، عندي كاوكاو اللي هرمشتو حمرتو وهرمشتو على هذا الشكل. بالنسبه لهادو بنعمر بهم دوك السليلات. عندي هنا فواكه معسله، عندي حبيبات ديال الشوكولات ديال الكوكيز، عندي هنايا كقاعده هاد الشوكولات هو اللي غادي ندير اللي كنت حضرت معكم كيف ما قلت لكم في الاول. الفيديو الاولاني ديال هذا الصابلي راه غتلقاو فيه كيفاش قديت هاد الشوكولات. هاد بالنسبه لهاد الشوكولات الا عندي خدمه كنحيدو عليا هو الاولاني بنهار قبل بنهار باش تجيني خدمه سهله. بالنسبه للشكل الثاني غادي ندير ليه في واحد الجهه هذا كاوكاو كونكاسي هكا رقيق، وغنزين من الداخل بهاد الحبيبات هادو ديال الشوكولات. وبالنسبه لهذا التعليكه راه غندير هانتوما معايا غناخذ هنايا معلقه كبيره ديال الجليكوز، وعندي هنايا معلقه كبيره ديال العسل، وعندي معلقه كبيره حتى لجوج ديال الجليكوز. هذه هي التعليكه باش غادي نخدم فيهم بالنسبه ليهم بجوج. دابا غادي نديرو فوق النار حتى يغلى مزيان، عاد نزيد فيه النكهه ديال الكراميل. بالنسبه للناباج والجليكوز والعسل ها هما غلاو مزيان. دابا غادي نبدا بهاد السليلات هما الاولين. غناخذ هذه ديال الشوكولات، ذوبت شويه الشوكولات هنا كحل، غندير نقيطه هنا، غنحط عليها الصابلي ديالي يعني تيجي على هذا الشكل هكا. غادي نبدا بهادو هما الاولين نلصقهم. المهم انا غادي نزين معكم واحد جوج بحال هكا. دابا غناخذ كاسرونه كبيره، غنضيف هنايا بدا هكا ديال الكراميل، نحرك مزيان. غناخذ كاسرونه كبر من هذه، ندير فيها واحد القياس، غناخذ واحد الكميه من هاد الكاوكاو، غناخذ شويه من هادو هاد اللي فخوي غناخذهم كاملين ماشي مشكل. غناخذ هاد الزبيب بكميه قليله اللي درت في العسل، اللي درت عفوا في ماء الزهر. دابا غادي نحرك هاد الشيء، وعندي اللوز ايفيلي اللي حمرت غادي نديروه من الفوق هو الاخراني ان شاء الله مرحله بمرحله. هو وهاد الشوكولات ما غنديرهمش من الاول، غنزيد هادشي كامل حتى يولي عندي الخليط معلك على هاد الشكل هذا بحال هكا. دابا غناخذ المعلقه الصغيره اللوز ايفيلي ها هو اللي حمرت، غناخذ واحد شويه من هذا الخليط غنديرو هنا، غندير عليه شويه الحبوب
ديال الشكلاط هكا. غناخد انصاص ديال اللوز ايفيلي بحال هاد الشكل هكا، كيجي راقي هاد الشكل هكا على هاد الشكل هذا. نعمر معكم الثانيه بحال هكا. غناخد شويه من هذاك شويه ديال الشكلاط، انصاص ديال اللوز ايفيلي على هذا الشكل هكا. دابا انايا غادي نكمل على هذا الشكل هذا الكميه كلها اللي عندي، ونتلاقاو ان شاء الله في الشكل الثاني. من بعد ما كملت الشكل الاول اللي كيجي على هذا الشكل هكا، كيجي شي حاجه زوينه وراقي. دابا غادي نبدا بالشكل الثاني اللي درت ليه هكا. غادي ناخذ شويه ديال الجليكوز، غادي ندهن به غير النص ديال هادي، وندوزو في كاوكاو كونكاسي على هذا الشكل هكا. الزين كيبقى اختياري، انا اختاريت نزين بهذا الشكل هكا كيجي زوين. غناخذ هنايا الجليكوز من بعد ما درتو مع الناباج ونروح للكراميل، ورميت فيه واحد جوج شكلاطات. غادي نزكيه هكا. غادي ناخذ هاد العقيق ديال الشكلاط، ندير 3 وحده كحله وحده قهويه وحده بيضه، كيجي على هاد الشكل هكا. دابا غادي نخليهم حتى يشدوا في راسهم مزيان. المهم انا غادي نكمل بهذه الطريقه حتى نسالي الكميه كلها اللي عندي. من بعد ما كملت الحلوه ديالي اللي كتجي على هذا الشكل هكا، هذا هو الشكل النهائي ديالها. بالنسبه لهذه هانتوما كتجي غنسميها قنيدلات، كتجي رائعه رائعه زوينه. وبالنسبه لهذه الشكل الثاني اللي بالكراميل. المهم عبرت للسيده الكميه اللي بغات. وبالنسبه للعجين هانتوما راه شطت ليا جوج، يعني هذاك العجين اللي درت معاكم راه كيخرج كميه كثيره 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 بزاف. ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو تاع اليوم، والسلام عليكم وشكرا على المتابعه.